الإكثار من ذكر الله تبارك وتعالى وقراءة القرآن. وما أحسن ما قاله العلامة ابن القيم عليه رحمة الله في كتابه الوابل الصيب: ولا ريب بأن القلوب تصدأ كما يصدأ النحاس والفضة وغيرهما. قال: وجلاء ذلك بالذكر فإنه يجلوه حتى يدعه كالمرآة البيضاء. ثم ذكر رحمه الله تعالى بأن صدأ القلوب يكون بأمرين: بالغفلة والذنب، وجلاؤها يكون بشيئين: بالاستغفار والذكر. وقال العلامة ابن القيم رحمه الله في موضع آخر من الكتاب نفسه: وما أذيبت قسوة القلوب بمثل ذكر الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ويقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. وهكذا يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له